في واحدة من أغرب الحالات الموثقة بحثيًا، المريض كان بيعاني لمدة 4 سنين من آلام في عرق النسا، والمريض ده دخل عمل عملية استئصال للغضروف لأن هو كان عنده غضروف في الأشعة، لكن للأسف بعد ما عمل العملية الآلام كانت موجودة بالعكس كانت بتزيد. الفريق الطبي قرر إن هو يفحص العيان ده مرة تانية، واكتشفوا إن العصب الوركي بيعدي داخل العضلة الكمثرية. عندنا العضلة الكمثرية هي عضلة موجودة خلف الحوض بتمسك في عظمة الفخذ. طبعًا العصب الوركي بيعدّي من تحت العضلة، لكن بعض الحالات العصب بيخترق العضلة دي، فلو حصل عنده شلل نتيجة قعدة غلط لفترة طويلة، أو نتيجة مشاكل موجودة في العضلة، أو ضغط على العضلة، فده بيخلّي العصب يتعصر جوّه العضلة. هاقول لك على 4 علامات من ضمن الحاجات اللي بيتعمل في الفحص عشان نفرّق إذا كان المريض ده عنده انزلاق غضروفي هو اللي مسبب الألم، والّا الآلام جاية من العضلة الكمثرية. أول اختبار هو إن المريض بينام على ضهره وبيرفع رجله كاملة مفرودة لفوق، إذا كان ما فيش ألم بيزيد مع الاختبار ده وطلع سلبي فده أول علامة. العلامة التانية إن إحنا لمّا بنفحص الضهر وبنضغط على الضهر نلاقي إن ما فيش ألم ظاهر منه، فده العلامة التانية. العلامة التالتة وهو إن المريض لمّا بيقعد فترة طويلة بيحس بآلام في المكان بتاع المقعدة، وبيزيد مع القعدة لفترة. حاجة رقم 4 إن الألم بيكون بيروح وييجي ما يكونش ألم ثابت. الحاجة الأخيرة وهي إن الاختبارات بتاع العضلة الكمثرية إن هي كلها تطلع إيجابية. طبعًا ده كله جزء من الفحص. طبعًا ما فيش غنى عن إن المريض بيتفحص، وبيتسمع منه التاريخ المرضي، ونبُص على الأشعة، وبنعمل فحص نشوف إذا كان في ضغط على جذور الأعصاب والّا لأ. فالفحص الدقيق لحالتك هيحدد بالضبط إيه سبب المشكلة، وده هيجنبك اختيارات خطأ ممكن تسبب لك مشاكل بعدين، وهيسهل عليك طريق الحل. اكتب في التعليقات لو أنت عندك آلام في العضلة الكمثرية وقعدت تاخد علاجات وما كانش في أي